مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي. قبل ما نبلش هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا like و share و subscribe للقناة وتنشروا هذا الفيديو بين أصدقائكم. حبيت بهذا الفيديو أعملكم تنسيقات لملابس وصلتني من موقع كويي. رح أترك لكم كودات القطع اللي وصلوني، رح أترك لكم كوداتهم بصندوق الوصف، وطبعا اكيد في خصم لمتابعيني اذا حبوا يشتروا من هذا الموقع، رح يكون في خصم 15% لمتابعيني فقط، لمتابعيني على هذا الكود، ورح تلاقوه برضه بصندوق الوصف، صالح ل 31 مايو فقط. فاذا حبيتوا القطع بامكانكم تشتروا على هذا الخصم. حبيت احكي لكم كمان شغله، انه القطع صراحه جودتها حلوه، quality، وبتوصلكم باكياس زي ما هلا رح اورجيكم بالفيديو، بتوصلكم باكياس مرتبه ومسكره وجودتها كتير حلوه صراحه، حبيتها انا. ف اذا حبيتوا القطع بامكانكم تشتروا منها، هي كوداتها بصندوق الوصف.